Salam alaikum. اليوم غادي نشوفوا la jonction PN dans la polarisation directe. Donc في الفيديو اللي فات شفنا la jonction PN يعني فاش كتكون non polarisée. قلنا ان فاش كنغولي دو semi-conducteurs de type P et de type N مع بعضياتهم كتكري لنا واحد la zone de dépollution. La zone وكيكون عندنا ou est caractérisée par deux courants. Le courant de dépollution اللي كيميز le déplacement ديال les charges majoritaires ou le courant de saturation اللي كيميز le déplacement ديال les charges minoritaires. parce que كيكون عندنا واحد لو champ à l'intérieur ديال هاد la zone de dépollution من le plus le moins هو اللي كيؤدي الديبلاسمون ديال les charges minoritaires اللي كيكونوا à l'intérieur ديال هاد la zone de dépollution كيكريو لنا هاد le courant IS. Donc le courant IS قلنا انه dépend juste de la température. يعني كلما زادت la température كلما هاد le courant de IS كيتزاد وكلما نقصات كلما هاد le courant IS كينقص parce que la température هي اللي كتعطينا les charges minoritaires, les porteurs de charges minoritaires, soit les trous soit les électrons. مزيان دابا غادي نشوفو فاش غادي نغولي هاد لا جونكسيون بي ان مع واحد الجينيراتور بحيث انني كنغولي البلوس ديال الجينيراتور مع يعني لو سيمي كوندكتور بي والموان ديال الكوندكتور مع لو سيمي كوندكتور ان. دونك شنو كيبقى عندنا؟ دونك لو بلس مع البي كيبقى عندنا واحد الريبولسيون ما بينات لو بلس و لي ترو باسكو كيف كتعرفوا ان لا شارج ديال لي ترو هي البلس. دونك كيبقى واحد الريبولسيون سيتادير لا ميم شوز بالنسبه للموا كيبقى واحد الريبولسيون مع لي زيليكترون ليبر اللي كاينين هنا. دونك كتبقى عندنا واحد لا ديمينيسيون ديال لا زون دو ديبولسيون. La même chose, شنو كتعني la diminution ديال la zone de dépollution, c'est-à-dire la diminution ديال le potentiel de barrière اللي كيميز هاد la zone de dépollution هو اللي كيخلي كيمنع لي زيليكترون من انهم يدوزوا من هنا من الموا يدوزوا لهاد لي ترو. ولكن فاش كنغولي البلس مع البي والموان مع ان دونك كتبقى واحد لا ديمينيسيون ديال لا زون دو ديبولسيون. لا ميم شوز لا ديمينيسيون ديال لو طونسيون دو بارير حتى لواحد لو بوين كينعدم فاش كيكون عندنا يعني في ديليفري باغ ولا يو ديليفري باغ الجينيراتور كيكون كبر من لو طونسيون دو ديبولسيون لو طونسيون دو بارير ولا تسمى la tension de seuil كتسمى la tension de seuil واللي كيميز الديود بالنسبه للسيليسيوم كيكون 0.7 فولت. يعني ان هاد دونك هاد لا زون دو ديبولسيون علاش فاش كيكون يو كبر من يو بي كيدوزو لي زيليكترون. علاش خصكم تفهموا هاد القضيه؟ مبغيتش نجي نقول لكم راه فقط فاش تكون يو كبر من يو اس راه تيبقى واحد ديبلاسمون ديال لي زيليكترون. لا علاش لان هاد لا زون دو ديبولسيون ما كتبقاش لا زون دو ديبولسيون سيتادير ما كيبقاش لو طونسيون دو بارير اللي كيمنع لي زيليكترون من انهم يدوزو من هنا لهنا من لو موان لو بلس. يعني صافي هاد لا زون دو ديبولسيون ما كتبقاش وبالتالي كيوليو لي زيليكترون كيدوزو فاسيلمون بزاف تيدوزو مزيان. دونك درت لكم هاد لي نوت اللي قلت دابا ريزوميتهم لكم هنا. دونك كيبقى عندنا واحد اون ديمينيسيون دو لا زون دو ديبولسيون. هادي اول رومارك. لا ديمينيسيون ديال لا زون دو ديبولسيون دو ا كوا؟ دو ا ان البلس ديال الجينيراتور كيبقى واحد الريبولسيون مع البلس ديال الجينيراتور مع البي. دونك هنايا وكيبقى لا ريبولسيون مع الموان ديال الجينيراتور مع لي زيليكترون. دونك كيبقى عندنا واحد لا ديمينيسيون ديال la zone de dépollution. Diminution de la zone de dépollution كتعطينا directement diminution de la tension de barrière. يعني ان هاد يعني لو طونسيون يعني لا كونتيتي ديال لو بلس اللي كاين هنا كتنقص ولا كونتيتي ديال المو اللي كاين هنا كتنقص وبالتالي كينقص لو طونسيون دو بارير اللي كيمنع لي زيليكترون من انهم يديبلاساو. مزيان. Donc quand U délivré par le générateur est supérieur à US, on a un passage des électrons. علاش on a un passage des électrons فاش يكون عندنا U supérieur à US parce que la zone de dépollution ما كتبقاش. Donc les électrons sont libres à se déplacer car la zone de dépollution est supprimée
ما عرفتش الاكسبريسيون اللي نقول لكم المهم اي سوبريمي يعني ما كتبقاش كتحيد اي اوسي لا طونسيون دو بارير دونك لا طونسيون دو بارير حتى هو تيتحيد كيف قلت لكم ان هاد اليو اس سي اون كاركتيرستيك ديال سي اون كاركتيرستيك ديال الديود بالنسبه للسيليسيوم 0.7 بالنسبه للجرمانيوم جو بونس 0.3 فولت جو بونس بالنسبه لو كورون اللي كيدوز لنا في لا سيركوي ولا تنسميو لو كورون غران اي دي دونك الاولاني كنسميو لو كورون دو ديبليسيون بتيت دي والثاني لو كورون دو ساتوراسيون اي اس الاول دي لا شارج ماجوريتير فاش كيكون بوحدو نون بولاريزي بتيت دي والثاني دي على شارج مينوريتير اي اس قلت لكم ديبون جوست دو لا تمبيراتور ثاني اذا لو كورون اللي كيدوز في لا ديود هو اي دي موان اي اس اي اس اي كونستون parce que IS dû juste à la charge minoritaire يعني dû juste à la température يعني est égal à constant ما كيتغيرش شكون اللي كيتغير ID donc ID هو اللي كيبقى يتزاد parce que les charges majoritaires كل ما نقصت la zone de déplétion كل ما كيتزاد le déplacement ديال les électrons وبالتالي كيتزاد le courant de déplétion مزيان donc كذلك IS le courant de saturation dépend juste de la température et dû à la porteur de charge minoritaire هادشي اللي قلت لكم يعني ان le courant IS dépend juste de la température يعني إلا كانت عندنا la température constant donc IS la constant est dû à des porteurs de charge minoritaires parce que les porteurs de charge minoritaires فوقاش كيتكرياو لينا في لو كا فاش يكون عندنا فاش كتزاد لا température voilà donc le champ extérieur du générateur donc une autre façon de voir ou d'expliquer le comportement des diodes فاش يكون polarisé en direct c'est que le champ extérieur du générateur est supérieur au champ intérieur فاش يكون عندنا le champ extérieur du générateur قبل من le champ intérieur de la diode on a un passage des électrons في la polarisation directe يعني قلت لكم c'est que فاش كيكون هاد الديود تيكون non polarisé كيكون عندنا واحد le champ intérieur كيكون عندنا واحد le champ intérieur كيكون هذا هو le sens ديالو من le plus le moins هذا هو le champ intérieur ولكن فاش كنغولي مع الجينيراتور كيتكري لنا واحد لو شون اكستيريور هذا هو لو سونس ديالو اكستيريور وبالتالي فاش كلما زدنا لو طونسيون ديليفري بار لو جينيراتور كيتزاد هذا لو شون اكستيريور وبالتالي فاش يكون عندنا لو شون اكستيريور سوبيريور لو شون انتيريور كيكون عندنا واحد الديبلاسمون دي زيليكترون سيتادير كان إليميني لا زون دو ديبلوسيون soit نهضروا en fonction de champ parce qu'il y a une relation directe avec le champ et la tension le champ et la tension une relation directe راه معروف هذاك قريتو في l'électrostatique c'est-à-dire le champ quand il y a un champ il y a une tension quand il y a une tension il y a un champ directement. Et merci pour votre attention, j'espère que vous avez aimé cette vidéo. Inch'Allah غادي نشوفوا في la vidéo الجاي PN dans la polarisation indirecte et merci.